عبوري راح احزرك حزوره جديدة، اذا تعرف عشاك علي قوزي سمك، واذا ما تعرف راح اختار 25 اجابه صحيحه من التعليقات، كل واحد بيفوز ويانا بسمكه وزنها 3 كيلوات مسقوف. حزوره بيضة وقعت من عمارة 5 طوابق، ليش ما انكسرت؟ خاف وقعد على فلينة. لا. خاف وقعد على القاع. لا، وقعت على القاع، اي وقعت على القاع وما انكسرت، ليش؟ وبيضه حقيقية. خاف وقعد على الكرتون. لا، بيضة ما دجاجه، حزوره حقيقية وقعت من عمارة 5 طوابق، ليش ما انكسرت؟ عرفت لو لا؟ لا. لا، اشرب فايكك انت. خل شباب اللي يجاوب يربح وياه سمكة وزنها 3 كيلوات، راح اختار 25 اجابه صحيحه، يعني 25 سمكة من 3 كيلوات. ال 25 اجابه صحيحه، بيضة ما دجاجه وقعت من عمارة 5 طوابق، ليش ما انكسرت؟ اللي يعرف الجواب يكتب لي بالتعليقات. بخيل ما يصلي على محمد وآل محمد. محمد. عرفت الجواب لو لا؟ لا والله بالجنة. بيضة ما دجاجه وقعت من عمارة 5 طوابق، بس ليش ما انكسرت؟ خاف مال علعله. لا، هو بيضة ما دجاجه مال على بيضة. خاف مال ارنب. من يعرف الجواب الصحيح يربح ويانا سمكة وزنها 3 كيلوات، راح اختار 25 اجابه صحيحه.